Alors, dans cet exercice, c'est un exercice ديال la proportionnalité. Alors, غنحاولوا نخدموا هذا l'exercice suivant. L'exercice فيه le prix de 3 stylos et 2 cahiers est de 140 dirhams. Sachant que le prix du stylo et le prix du cahier sont proportionnels avec 2 et 3, quel est le prix d'un stylo et quel est le prix d'un cahier? بالعربية ثمن 3 أقلام ودفترين هو 240 درهم. علما أن ثمن القلم وثمن الدفتر متناسبان مع العددين 2 و3، ما هو ثمن قلم وما هو ثمن الدفتر؟ يعني قلم واحد ودفتر واحد. حنا اللي عطاونا في لونسي هو الثمن ديال 3 أقلام ودفترين هو 240 درهم. كون عطاوها لينا بوحده ما نقدروش نلقاو شنو هو الثمن ديال قلم واحد وعاد الثمن ديال كاي واحد، كل واحد وكيفاش غيعطيها قيمه. مي بيان سور ماشي هذه هي الحاله، الو ضروري خصهم يعطيونا واحد المعطيات اللي هما اضافيه. اما يعطيونا الثمن ديال ستيلو واحد شنو كيسوى مثلا، وحنا نلقاو شحال كيسواو 3 ونديرو 240 ناقص الثمن ديال 3 ستيلوات وداكشي اللي بقى نقسموه على 2 وغنلقاو الثمن ديال كل كايي. اولا يعطيونا شي مثلا الثمن ديال كايي. مهم خاصنا واحد لا كونديسيون فهاد الحاله. لا كونديسيون اللي عطاونا اولا المعلومه الاضافيه اللي في لينونسي اللي غتفيدنا هي le prix du stylo et le prix du cahier sont proportionnels avec 2 et 3. Alors pour la solution, باش ما نبقاوش le prix du stylo et le prix du cahier, on pose par exemple x هو le prix d'un stylo هو الثمن ديال القلم، و y le prix du cahier. حتى هنا نقدر ندير دو ستيلو باش نعرف راه كنهضر على هاد القلم. alors l'énoncé غتولي عندنا هي x point virgule et y اولا نحيدو البوان فيرغول حيت عندنا غير جوج د الكونديسيون. alors نديرو x et x et y sont proportionnels عطاونا le prix du stylo et le prix du cahier sont proportionnels avec 2 et 3. alors غتولي x et y sont proportionnels avec 2 et 3. ça veut dire quoi? ça veut dire que x sur 2 كتساوي y sur 3. هاد الجملة هي هادي. alors كنا شفنا بأن si x et y sont proportionnels avec 2 et 3 c'est-à-dire يعني أن x sur 2 égale y sur 3 égale. alors شحال العدد اللي عطاونا 3 ستيلو et 2 cahiers، يعني 3 ديال لو x زائد 2 ديال لو y شحال كيسواو 240 درهم. alors كندير 3 ديال الأقلام زائد دفتران هما اللي عطاونا في المعطيات. شنو هي 3 الأقلام زائد دفتران؟ الثمن ديالهم كان هو 240 درهم. alors x ضربناها في 3 si x est multiplié par 3 حتى لو dénominateur حتى هو غنضربوه في الميم نومبر. alors لا ضربت x في 3 هي 3x، لا ضربت 3 في 2 غتعطيني 6 بلس y مضروبه في 2 حيت 2 ديال الدفاتر. alors لا ضربت y في 2 حتى لو dénominateur غنضربوه في 2. alors 2 في 3 هي 6 و6 زائد 6 هي 12. alors 240 مقسومة على 12 هي شحال؟ 240 مقسومة على 12 هي 24 مقسومة على 12 هي 2 والصفر يعني 20. يعني 240 مقسومة على 12 هي 20. ومنه شنو
الوغ هادو كاملين متساويات. الوغ اكس مقسومة على جوج كتساوي 20، اي إكغيك مقسومة على 3 حتى هي كتساوي 20. ودابا غنجاوب على لي كيسيون. اولا كيلي لو بري دو ستيلو. الوغ غندير اولا اكس مقسومة على جوج كتساوي 20. الوغ اكس كتساوي 20 مضروبة في 2. الوغ اكس هي 40 درهم. الوغ شنو هو لو بري دان ستيلو؟ لو بري de un stylo est 40 dirhams. نفس الحاجة بالنسبة لو بري ديال ان كايي. on a y على 3 كتساوي 20. الوغ y كتساوي 20 مضروبة في 3. الوغ y 3 في جوج 6 مع 0 هي 60 درهم. ومنه لو بري de un cahier et 60 درهم. الوغ هذا هو الجواب. باش نتاكدوا نقدروا مثلا في لو بغويون ديالنا غنشوفوا واش 3 واش الثمن ديال ستيلو الا ضربناه في 3 وزدنا عليه الثمن ديال لو كايي في جوج واش غيعطينا 240 درهم. الوغ هذا ماشي هذا غير في لو بغويون حيت هنا سالينا. الوغ نديرو هنا لو بغويون مثلا. الوغ لقينا 40 درهم هو الثمن ديال ان ستيلو. الا ضربناه في 3 اش غيعطيني 120 درهم. والكتاب لقيناه كيسوى 60 درهم. الا ضربناها في جوج هي حتى هي 120 درهم. ولا زدنا 120 درهم على 120 درهم هي 240 درهم. الوغ الجواب ديالنا صحيح.